السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بكل خير. معاكم اسماء من قناه سمسمة اسكندريه. حبيت اشارك كده معاكم اليوم. احنا جينا النهارده بحر اللي هو اسحاق حلمي ده، اللي هو في وش السرايا. لان بيقولوا ما فيهاش صدادات كده ولا موج ولا حاجه. حبيت كده اوريكم البحر كده حلو قوي كده، ليه مدخل جميل بندخل منه وهناك. بس الدنيا للاسف طالعه زحمه قوي عشان النهارده الخميس اجازه بمناسبه السنه الهجريه. كل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير يا رب. هو انا حبيت كده اوريكم الشاطئ كده من بره. هو مكتوب عليه هناك ان التذكره التيكت بتاعته ب 15 جنيه وكده. هندخل بقى كده وهوريكم ان شاء الله جوله كده جميله معايا، ان شاء الله تعجبكم وتنبسطوا بينا. بصوا كده، احنا دخلنا الشاطئ جوه، دفعنا التيكت ب 15 جنيه. حلو برده مش غالي، ومن جوه حلو قوي. بنمشي في الممشى ده لحد ما نوصل كده جوه. برده باين عليه بحر نضيف وحلو فعلا. هي هم ناس صحابنا جم فيه وقالوا عليه حلو، فقلنا حبينا يعني ايه نجربه كده ونغير جو. برده صيف، لان الواحد في الشتاء فعلا ما بيطلعش اطلاق، فبيحاول يعوض كده شويه يغير جو. ان شاء الله يبقى كده يوم جميل خفيف لطيف ظريف على قلوبكم ان شاء الله. بصوا كده، احنا دخلنا البحر، وطبعا انا حبيت اوريكم كده من على الشط. البحر مليان جدا جدا جدا، مع اننا النهارده الخميس يعني. وطبعا هنا الغروب كده من بعيد شكله حلو قوي، وشكل البحر جميل جدا كده، اللي هو اللي لابس فوشيا واورنج والعوامات، فعطي كده كلر الوان حلوه قوي جميله جدا. بصوا كده الشكل من بعيد عامل ازاي. في هناك في الشط ملاهي كده. هو والله البحر ده حلو جايينه يعني عشان فيه صدادات عشان الاولاد. يعني احنا بنيجي عشان انا عن نفسي حمودي باجي عشان حمودي باشا بس ينبسط، عشان يعني كل شويه عايز بحر. بس بقى فعلا شكله جميل قوي البحر، والوانه كده مع الناس والزحمه شكله حلو جدا. هو هنا مفيش موج يعني عشان البحر هنا بصدادات فمفيش موج. حلوه قوي بقى للاولاد والاطفال كده، حلوه جدا. بيبقى ليهم طول مناسب ليهم يعرفوا ينبسطوا فيه. وجميل والله البحر. يعني التيكت ب 15 جنيه برده سعره كويس جدا. انا عجبني يعني فعلا عجبني. اتمنى كده جوله بسيطه جميله تعجبكم كده ان شاء الله. ويا رب اللي ما راحش البحر يروح ان شاء الله. بصوا حبيت اوريكم كده المكان اللي هم عاملينه بالخشب. الاضاءه بتاعته جميله قوي كده، لبني فوشيا حلوه جدا. مع طبعا ان احنا ابتدينا ان الاضاءه تبقى بالليل كده. وبصوا منظر بقى العماير كده من بعيد كده، اكنك شايف حاجات كتير قوي قوي. يعني شايف نص اسكندريه من هنا. هو الموقع والمكان حلو قوي. وفي هنا جزء الراكد ده حلو قوي. ناس كتير من الصبح عماله تلعب. بصوا يا جماعه، الممشى الخشب ده محدش يمشي عليه لو جاء الشاطئ هنا. هو جميل وكل حاجه، بس الحاج ده وقعه صعبه جدا يا ربي. شفتوا قدامي الوقعه صعبه. وبرده احنا معانا طنط برده وقعه وحشه جدا. فبرده المكان بالنسبه كمان لكبار السن مش حلو. بس انا حبيت اوريكم. هو الشاطئ جميل جدا وحلو قوي، والميه بتاعته هاديه وجميل جدا، والاضاءه كده مع العماير. انا شفت في البحر العوامات، الالوان، الهدوم مع الناس. عارفين بقى، حسيت نفسي خلاص فوتوغراف، عايزه اجيب كاميرا واصور اللايتات الحاجات الحلوه. فبرضه هنا العماير كده من بعيد، برضه نفسي الكاميرا تعيشكم نفس الاحساس كده. عماير كده من بعيد شكلها حلو قوي. يعني شايف عماير كتيره، مكان واسع جامد كده شكله حلو قوي. وبصوا هنا المكان الراكت حلو قوي. ناس كتير جدا عماله تلعب راكت، بس هنا وقفوا عشان الحاج يعني بيصرفوه. صعب عليا قوي، وقعه صعبه بجد. يا رب يبقى كويس ان شاء الله. فانا حبيت اوريكم كده الدنيا معايا عامله ازاي.